انا نطلب غير من امير ولا يرد لنا غير الصورة نشوفوا تاع Voilà. انا زعما والله زعما بغيت زعما كيما نقولوا نشوفها قاعة علاج، ما قدرتش. داير كي نجي داخل هنا خاصك تدخل بشمعه، هذه حاجة الاولى. داير عندك الظلمة تخاف، راك شايف، تدخل بشمعه وتقعد تدعي تقول يا سيدي بن بوزيد المرض راه يزيد، يا سيدي بن بوزيد شايل له به، راك شايف كيفاش. Alors هذه هي ضروري هنا، est-ce que هنايا تقدر تضرب في التصميم ضريح. تاع ضريح، هذه والي هذه والي، OK je suis d'accord باش نخلوها، بصح باش تقول لي قاعة علاج لا. داير هنا تضرب البرا يلقى لهم يقبلوك، تدور مش القبلة باش تضرب البرا، parce que impossible، راك فاهمني. داير هنا impossible نتخيل باللي غادي يكتبوا لي ordonnance فيها دواء وكذا، وهذه هنا داير يكتبوا لك الزيوت السبع، يكتبوا لك الحشايش، راك شايف، impossible يكتبوا لك هكا. رقيه رقيه. رقيه شرعيه. باش تدخل هنايا لا تحتاج carte chifa. انت ويوسف يرقوا له تما. يرقوا له، بس شو هاد الايامات ما راهش مليح. والله غير انا قلت لك نعاود نحكي وما نعاودوش نحكي. في تاثر بها. ماشي تاثر بها. Non فهمتنيش، هذه حاجة choquée. داير هنا ما تدخلش بكارت الشيفا، هذه تدخلها ب carte fidélité تاع قزانه. يا ودي. Oui. قاعة العين. جايتك حمى. نحكي ولا ما نحكيش؟ Oui راهي جايتك حمى واعرة يوسف، وارتها، راك شايف جو غادي impossible دارك، راك فاهمني. بصح زعما quand même راهم داروا لنا حاجة، يعني هذه gratuit، نداو gratuit ماشي بالدراهم هذا. ما gratuit gratuit، voilà gratuit، parce que لا لا ما عجبكمش الحال روحوا لل privé. انا ال privé قاعد بالك بلي فصلوا ما يجملش عليه. نحيوا الممرضتين اللي غادي يخدموا تما. والله يصبرهم ويعطيهم الصبر. فعلا كاين قاعة علاج. ان شاء الله يلتزموا برك. قاعة علاج. ماش موضوع فقره كوميدية باش ما تدخلهاش الدراما، نعرفك. ماشي دراما، والله ما دراما. Alors انا قلت زعما par exemple خطره رحت عند dentiste، هذه بالدراهم، هذه باطل. انا je préfère نجي هنا ولا نروح عند هذاك ال dentiste اللي قال لي نعاود لك فمك ب 8 ملايين، قلت نزيد 500,000 نعاود كاع وجهي من جديد، هذه 8 ملايين بزاف هذا العامي. ولا خطره ثاني صارت 10,000 pièce، 10,000 pièce صارت حصلت لي هنا، انا جايف حدي. صح. 10,000 pièce انا جايف حدي. خرجت صرف. Voilà هذا هو الاشكال، تصبيح شاف la boîte تاعي طلع الورقة. ال problème c'est que طبيب قلت له خرجها لي، قال لي خرجها لك ب 150,000، قلت له ما عندي غير 70,000، ابا صرفها، خرج لي 5000 وخلى لي 5000، راك شايف.